عاملين ايه؟ ده اول فيديو ليا على القناة دي بصوتي، فيلا بينا ندخل جيم. لو الفيديو عجبكم اكتبوا لي في الكومنتات تعليق ليه يشجعني، واعملوا لايك واشتراك في القناة. عايزين نوصل 50 مشترك او 100 مشترك قبل ما سنة 2024 تخلص. الريتش عندي واقع خالص اليومين دول يا جماعة. عايزكوا تعلولي الريتش، فياريت كل واحد يشوف الفيديو ده يعمل لايك واشتراك ويعمل لايك على كل فيديو في القناة. لحقت اعمل حاجة. وده يطلع يضرب طلقة ويرجع تاني الجاب. هيتفنش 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 هيتفنش. نشوف واحد. خلاص احنا فريقنا خسر كده. الأمل في رقم 3. حاسه هيخسرنا انه بيلعب بانفروقهم يعني ممكن يلعب ببي 90 بس. هو طلع واحد، طلع اكتشف مكان واحد. يا ابني ما تطلع وتجيبه وخلصنا. اطلع اضرب عليهم. تطير فين؟ بسرعة الزون، اجري. لا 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 لا. خش يا اسطى، انت بتعمل ايه؟
حد يرف ما عادش فيه. رف عايزة الحق رقم 2. شوفوا رقم 1 my god. عفوا أنا أجيبه فين؟ أجيلك يا ابني. رقم 1 راح فين؟ معلش. انت بتبص على مين يالا؟ يخرب بيت جبنك بتلف. ايه اللي بتفوشنا احنا كده؟ ده رقم 1. يا ابني يما حوني يا ابن اللعيبة. سون
كنتوش، كنت هوش اصلا. يا ابن اللعيب، عارفه هو فين الأخير؟ ايه ده؟ يعني لازم نكسب الثلاث جولات الجايين دول. يا اما خلاص. كلنا طالعين ما عدا هما. ما حد فيكم يطلع بقى، اطلعوا يا جبانين. خايفين يطلعوا. مش لاقي. يعني مفيش واحد بس، الواحد بس هو اللي موجود. الله، يا ابن تعالى يالا، تعالى يالا، مش هتجيبهم يالا، مش هتجيبهم. لا، احنا خلاص كسبنا، عادش فيهم حد فيهم. معادش حد بيقابل فيهم. كسبنا وكسبنا. كسبنا. باي.